مرحبا وتحياتي للجميع. يعرف المفكر وعالم الاجتماع العراقي الكبير الراحل علي الوردي يعرف الرأي العام بأنه الرأي الذي يسيطر على مجتمع ما حول قضية من القضايا العامة بعد أن يتناقش أفراد المجتمع بشأنها في جو من الحرية الكاملة. فإذا بحسب هذا التعريف فالحرية بمفهومها الواسع هي عامل أساسي لتشكل رأي عام حر وحقيقي، وبطبيعة الحال بانتفاء الحرية ينتفي هذا الرأي العام ليملأ الفراغ بعد ذلك الرعاع والغوغاء الذين بحسب الوردي لا يخلو منهم أي مجتمع، سواء كان هذا المجتمع متقدم أم مجتمع متخلف، لأن ظاهرة الغوغاء في نهاية الأمر هي ظاهرة اجتماعية موجودة من ضمن الظواهر الاجتماعية المختلفة. ويرى الدكتور الوردي أن نمو ظاهرة الغوغاء ونمو قوة تأثيرها داخل أي مجتمع مرتبط بعدة عوامل، أهمها كما سبق وأشرنا الحرية أو منسوب الحرية مثلا داخل هذا المجتمع أو ذاك المجتمع، أو كما يعبر الوردي عن الأمر بقوله أنه كلما اشتد الجهل اشتدت العصبية وتقلصت الحرية وساد الغوغاء، والعكس صحيح. فمن هم هؤلاء الغوغاء؟ وما هي أبرز سمات الظاهرة الغوغائية برأي الدكتور علي الوردي؟ أولا، الغوغاء في التعريف اللغوي هم السفلة من الناس ممن كثر لغطهم وعلى صياحهم. السفلة من الناس ممن كثر لغطهم وعلى صياحهم، وهم كما يعرفهم الوردي من تتحكم بهم الغرائز والعصبيات ويستثارون بسهولة وينجرفون كالسيل وراء عواطفهم من دون أي تحكيم للعقل والمنطق وللجانب الإنساني لديهم، وهذا ما يجعل منهم قوة تدميرية وقوة إقصائية، يعني قادرة على استباحة كل شيء من دون أي رادع أو وازع، لا من ضمير ولا أخلاق ولا من دين. هؤلاء الذين ينطبق عليهم قول الإمام علي: الناس ثلاثة: عالم رباني، ومتعلم على سبيل النجاة، وهمج رعاع أتباع كل ناعق، يميلون مع كل ريح، لم يستضيئوا بنور العلم، ولم يلجأوا إلى ركن وثيق، إذا اجتمعوا غلبوا، وإذا تفرقوا لم يعرفوا. ويطرح الدكتور الوردي بعد ذلك 5 عوامل هي من وجهة نظره أكثر العوامل التي تعزز من قوة وتأثير الظاهرة الغوغائية داخل المجتمعات والدول. أول هذه العوامل هو العامل السياسي. العامل السياسي من حيث أن شكل النظام السياسي السائد يلعب دورا كبيرا ومهما في تقوية أو تقليص أثر الغوغاء. ففي الدول الديمقراطية الحقة التي فيها تداول السلطة طبعا بناء على مرجعية الناخب وقراره الحر، هذا القرار المرتكز يعني على نوعية ومضمون البرامج المقدمة له، هذه الدول التي أيضا تحترم نتائج الانتخابات وتصون حرية الفرد وحق الأغلبية في التغيير مثلا، في هذه الدول تضعف فيها وبشكل طبيعي الظاهرة الغوغائية لصالح الرأي العام المعبر عن رأي أغلب أفراد المجتمع. بالمقابل، في الدول والمجتمعات التي ترزح تحت نير الأنظمة الاستبدادية والشمولية فيخفت فيها صوت الرأي العام الحر ليعلو في المقابل صوت الغوغاء والرعاع. هؤلاء الذين كما يرى الدكتور الوردي في الغالب تحركهم هذه الأنظمة وأعوانها من سلطات مثلا دينية وعشائرية وعائلية وقبلية وخلاف ذلك، طبعا خدمة لمصالحها ومن أجل ترهيب كل من تسول له نفسه التمرد على السائد أو الخروج عن الطاعة. ثاني العوامل هو العامل التربوي، والمقصود به تنشئة وتربية الأفراد ابتداء من البيت إلى المدرسة فالمجتمع. فالتنشئة والتربية يعني هما كمثل سيف ذو حدين، فمن جهة قد يزيد الوعي ويحرر العقل
ويبني إنسان فاعل في المجتمع ومتفاعل مع المحيط أو مع الغير ومحترم لخيارات وآراء الغير. ومن جهة أخرى قد يتسبب في ضمور الوعي والحجر على العقل وحشوه بالأفكار المتطرفة والعصبية، كمثل عدم احترام الاختلاف والاحتكام إلى منطق القوة. ثالث العوامل هو العامل النفسي والاجتماعي. عامل كما نلاحظ مركب من مفهومين. فيما خص الاجتماعي فيتمثل في الفقر والجهل وتفشي الأمية والاستلاب الكامل للعادات والتقاليد والأعراف، مع كل ما تمارسه هذه الأمور من سلطة قاهرة على العقل والعواطف، طبعا تسمح بالتالي بتفشي ظاهرة الغوغاء. أما العامل النفسي فالمقصود به هو حالة التهيؤ النفسي لدى أفراد هذه المجتمعات للسيطرة عليهم والتحكم بهم، وذلك يكون عبر استثارتهم إما ماديا نتيجة للفقر، أو من خلال مثلا استثارة عصبية ما، سواء كانت وطنية تحت شعارات وطنية أو شعارات دينية أو مذهبية أو عشائرية إلى آخره. فهذا هو العامل الثالث، العامل النفسي الاجتماعي. أما العامل الرابع فهو العامل الثقافي. والمقصود بالعامل الثقافي هو أن نوعية ثقافة المجتمع السائدة أو الثقافة السائدة في المجتمع تلعب دورا في تعزيز أو تقليص الظاهرة الغوغائية. فمثلا المجتمعات التي يسود فيها التفكير النقدي وتسود فيها الثقافة الفلسفية والعلمية مثلا، طيب هي مجتمعات منفتحة، مجتمعات قابلة للتعدد، تقبل التعدد، تحترم الاختلاف، تقدس حرية الرأي والتعبير، لأن إطارها الفكري غير مرتهن لحقيقة بعينها أو لرأي أوحد أو مطلق. وهذه بيئة طبعا تسمح بنمو، أو عفوا لا تسمح بنمو الظاهرة الغوغائية بأي شكل من الأشكال. أما في المجتمعات التي تحيا على ثقافة الخطاب الأدبي الحماسي كمثل الشعر، فتكون هذه المجتمعات كما يرى الدكتور الوردي تكون كمثل ساحة مهيئة لتكون مرتعا لصخب الغوغاء وأصواتهم العالية. طبعا السبب وراء ذلك هو أن الشعر على سبيل المثال الشعر يلهب الحماس، يغذي الانتماء العصبي والعاطفي، والأهم من ذلك هو أن الشعر يقوم بتصنيف الأمور إلى صنفين، يحصر عملية الاختيار عند المتلقي بين خيارين لا ثالث لهما، لأنه كما قلت يصنف الأمور في صنفين من خلفية عاطفية وعصبية، كمثل حق وباطل، حسن أو قبيح، جيد أو سيء، أبيض وأسود، معنا أو ضدنا، وهكذا. وهذا طبعا ما يجعل المتلقي يختار بناء أولا على خلفية عاطفية حماسية، وثانيا يكون خياره هذا محصور بين خيارين كما قلنا لعدم وجود خيارات أخرى متاحة. وهذا كله من شأنه كما يرى الوردي أن يعزز وجود الظاهرة الغوغائية. وآخر العوامل أطلق عليه الدكتور الوردي اسم التنويم الاجتماعي أو الإيحاء الاجتماعي. والمقصود به هو كل تلك الممارسات والإيحاءات الموجهة التي تمارس على أفراد المجتمع، وطبعا هذا يقوي بطبيعة الحال الظاهرة الغوغائية في مقابل إضعافه للرأي العام الحر. ولهذا الإيحاء عدة مصادر، منها مثلا السلطة الدينية والمذهبية الأقدر والأقوى في المجتمعات المتخلفة على السيطرة على عقول الناس، ومنها بطبيعة الحال أيضا السلطة السياسية، ومنها مثلا وسائل الإعلام الموجهة، ومنها نخب الغوغاء، هذه النخب الغوغائية التي تتصدر المشاهد الثقافية والإعلامية والاجتماعية. فكل هذه مصادر للإيحاء تعمل على تنويم المجتمع مغناطيسيا لنقل، بحيث يصبح الجمهور لا يرى، لا يسمع، لا يتفاعل إلا في نطاق ما يوحى له، وهذا ما يوجد ما يعرف بثقافة القطيع. طبعا لينهي الدكتور الوردي إذا اختصرنا من هذا البحث الطويل،
يعني بعد عدة فقرات ونقاط مهمة جدا يعني لن نتطرق لها، ينهي الدكتور الوردي هذا البحث بالقول بأن الغوغاء ليسوا جميعا في نفس المستوى، نفس المستوى من الغوغائية طبعا، إذ ممكن أن نصنفهم إلى صنفين: صنف عنيف وآخر أقل عنفا. لكن المفارقة هنا يعني تكمن في أن الصنف الأقل عنفا هو أكثر خطرا وتأثيرا من الأكثر عنفا. لماذا؟ لأن الصنف العنفي واضح، يقدم على الفعل، على ممارسة غوغائيته، ويظهر هذه الممارسة يعني بأفعال يقوم بها، في حين أن الصنف الثاني وإن كان هادئ من حيث مظهره الخارجي وتحكمه في انفعالاته، لكنه في داخله واقع أيضا تحت تأثير النزعة الغوغائية، وهؤلاء هم أكثر أفراد المجتمع. لكن هؤلاء حين يفكرون في مسألة أو قضية ما، يقاربون هذه القضية من ضمن إطارهم الفكري المتأثر بالإيحاء الاجتماعي، ولذلك نراهم يؤيدون في الغالب الأعم أفعال الغوغاء من حيث المبدأ، حتى لو اعترضوا مثلا على تفصيل هنا أو تفصيل هناك. وبناء عليه فهؤلاء وبوصفهم أغلبية أفراد المجتمع هم الذين يسمحون للغوغاء بالتمادي والقيام بكل تلك الأفعال الشائنة، لأنهم يؤيدونهم إما بالرأي أو باللسان أو بالقلب. طبعا ليخلص الوردي إلى أن الظاهرة الغوغائية في هكذا مجتمعات موجودة وكامنة عند الكثيرين، تتظهر كما قلنا لدى قلة على شكل أفعال غوغائية، ولدى الأغلبية على شكل مواقف غوغائية مؤيدة. وحتى أن هناك يعني من هؤلاء من فئة الصامتين المؤيدين من يتحين الفرصة مثلا للخروج من دائرة الموقف إلى دائرة الفعل. ويقول الوردي حول هذا الأمر، ومع هذه المقولة يعني أنهي هذه الحلقة، فيقول الوردي: ولذلك عندما نشاهد حادثة غوغائية مدمرة لا يجوز أن نلقي اللوم فقط على المشاركين فيها، لأن هؤلاء ليسوا سوى نتيجة محتومة لما في المجتمع من تحفز كامن نحو الاعتداء الغوغائي، ولولا هذا لما حدثت تلك. وشكرا وإلى اللقاء.